السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي، كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم إن شاء الله غنقترح عليكم حريشات صغار معمرين بحشوة لذيذة بزاف واقتصادية وكيتحضروا بسرعة وسهلين في التحضير جدا، كيستحقوا التجربة ديالكم. إذا بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. المقادير ديالنا كنحتاجوا السميده الرقيقة اللي كنستعملوا في الحرشة، كنحتاجو خميرة الحلويات حجم 8 غرام، كنحتاج نصف كأس من الزيت ومعلقة كبيرة سكر سنيدة ومعلقة صغيرة الملح. في الحشوة ديالنا كنحتاج بصلة كبيرة مشلضة وفلافل الوان والثوم والفرماج ومعلقة الزعتر والزيت ديال الثوم. غادي نشحر بها الحشوة ديالنا باش كتجي لذيذة. غادي ندوزو دابا نخلطو السميده ديالنا اللي هي الحرشه ديالنا ونخليوها ترتاح. كنضيف الملح والسكر ونصف كاس من الزيت كما كتشاهدوا، انا درت غير نصف كاس. نتوما غادي ديروا المقادير على حسب المقادير ديالكم، نتوما تحكموا في السكر وفي الملح على حسب القياس اللي درتو ديال السميده. كنبقاو نبسبسوا السميده ديالنا بالزيت بهذه الطريقه هذه مع الملح والسكر. اللي عنده العسل ممكن يضيف معلقه كبيره ديال العسل، اللي ما عندوش يكتفي بسكر سنيده، اللي ما بغاش يديرها كاع بلاش، ماشي ضروري. هنا كنقص واحد 2 حفينات ديال السميده باش غادي نقرص بهم الحريشات ديالي كما كتشاهدوا، او 3. هنا القياس اللي درت تقريبا كيلو الا ربع بحال هكاك. وهنايا راه خلطت خميره الحلويات ما تشدات لياش، وعاد كنخلطو بالماء. كنبقاو نخلطوا الحرشه ديالنا غير برؤوس الاصابع، ما تعجنوهاش بحال الخبز، غير كتخلطوها بهذا الشكل هذا غير برؤوس الاصابع حتى تخلط لكم، وكنخليوها ترتاح جانبا. وغادي ندوزو ان شاء الله باش نشحروا الحشوه ديالنا. كما كتشاهدوا هنا ديك الزيت ديال الطون هي فاش غادي نشحر هاد البصله والفلافل، غادي نشحرهم مزيان مزيان. وغادي نضيفو ملعقه الملح وملعقه صغيره ديال الابزار. غنكتفي غير بهاد البهارات. انا بغيت هاد الحرشات كيجيو بالنسمه ديال البيتزا، كيجيو منسمين بحال البيتزا. وبالنسبه للتنسيم غادي نسم هاد الحشوه ديالي غير بالزعتر. كنبقى نشحر هاد الفلفله والبصله كما تعرفوا راه كيطلقوا الماء، غنبقى نشحرهم حتى كيتبخر داك الماء كامل صافي. وغنخلي الحشوه حتى كتبرد، وغادي نضيف ليها الطون وغنحك عليها الزعتر والفرماج وغنخلطهم مزيان مزيان. وغندوزو باش نعمروا الحريشات ديالنا. هنا السميده ديالي راه ارتاحت، انا راه بديت كنعمر الحريشات وما تقبتش ليا واحد المقطع من الفيديو، اعتذر. دار الله باقي ليا هاد شويه بعدا نوري لكم الطريقه. صافي كنسرحوا العجينه في الكف ديال يدينا وكنضيفوا الحشوه كنجمعها من الجناب. وانا كندير هاد اللي عنده هاد القفاله ديال قرعه ديال الشكلاط فيها فاش كندريسي باش كيجيو الحريشات مقادين. واللي عنده الاطار ممكن يستعمل الاطار صافي. تكون المقله ديالنا سخونه وكنوضعوا الحريشات ديالنا كيطيبوا وكنبقاو نحمروهم على الجهتين. هانتوما كما كتشاهدوا دار الله شاط ليا ديك شويه بعدا كنوري الطريقه. صافي هنايا حتى كملتهم وكنبدا نطيب الحريشات ديالنا. كيجيو بنان ولذاذ وساهلين في التحضير. صافي غنستمر بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل الحريشات ديالي، نقلبوهم على الجهتين. صافي حتى نتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي. هذا هو الشكل ديالهم النهائي، كيجيو محمرين ورطبين ولذاذ بزاف واقتصاديين وسهلين في التحضير. كنتمنى تجربوهم، تشاركوا الوصفه مع الاصدقاء وتشجعوني باللايكات ديالكم. جزاكم الله كل خير، وتشتركوا في القناه باش يوصلكم دائما جديد الوصفات ديالي. مع السلامه.